صحة فطوركم ومرحبا بكم في عدد جديد من استوديو تكسار اللي رايحين نسميوه اليوم استاد تكسار. على بالكم علاه؟ Parce que ضيفنا لنهار اليوم شاب خلاص. Beau gosse طفل. عاطي لعمرو قيمة فوق اللازم، مكلاسي روحو مع les grands joueurs. جيبي حتى ميسي، اي والله ما تخلعني. ما تخلعكش هي، بصح اسلام اليوم يدير لك الروح. ايوا كده تخمتوا الفنانين ما يقدروش على رواحهم. خلاص اليوم اسم على مسمى، parce que راهي رايحة تخلص عليك mal. وشنو هو راي خلاص في الغناء تاع دركا والفن تاع دركا؟ فن تاع دركا ماشي فن انا pour moi. اسلام وياسين تشوكاو la première fois يسمعوا هاد الهضرة من عند فنان en personne. ماشي فن انا pour moi. تعجبتني. الفن كيما تحسني ربي يرحمه راح معاه، وما تعقي ربي يرحمه راه معاه الفن. شخصيا، انا شخصيا هذا رايي الشخصي، الفنانين دوكا كيما نقولوا راهم بالبالا، راهم على راسهم، بصح وشنو ما كاش اللي يعطيك غنية شغل كشي يقولوا تترشق بها، ما كاش. كاين جمهور تاع الليل وكاين جمهور تاع بصح النهار. دوكا اللي تاع الليل اللي يسمعك يكون بالمقلب، عمره ما سمعك juste. ما كاش مغني ما يغنيش بصح في كي الليل. ينوض الصباح. مغنيين الأغنية مغنيين هذيك تاع البارح ما عندها حتى معنى يا اخو، ما عندها حتى معنى يا اخو. يعاود يولي في الليل يقول لك ها هو شابه الاغنية هذيك. بصح المغنيين دوكا كاع يغنوا في الليل، ما كاش اللي يغني في النهار. اسلام profita l'occasion وبدا يمنشر من الاول. دوكا تصيبو يونجيستري في الاستوديو، يونجيستري على الوحدة تاعو. زعما اسلام زعما في معني علينا زعما كيعطرش واحد كي درت ال retard انا اسلام. لا لا، انا نهضروا كيما نقولوا على المغنيين en général. اي قلت لك كاين تاع الليل وكاين تاع النهار اخويا اسلام. والشاب خلاص مش نصنف يشوف روحه نتاع الليل ولا نتاع النهار. انا ماذا بيا نشوف روحي ديما في النهار. خدماتنا احنا خدماتنا في الليل. انت واش تسمع؟ انا ما نسمعش كاع الغنى. تسمع Parce que على بالي بلي جورج حرام وسوف. Et tout. لا انا بالحليم حافظ. ما نسمعش كاع الغنى، المعازف وكاع ما نسمعهمش. تسمى الله يبارك تصلي وقت. الحمد لله. تصليها في وقتها. الحمد لله. لا تصليها في وقتها راني معك. لا لا، نصليها في بصح لا كان تصليها بصح كريدي عندي c'est pas la peine. اذا شغل تاع الشهر ما تصليش ومن بعد ولا تجيبها اذا كاع شغل جمعة أنت. اذا صرا لي كاش عفسه ولا لا غالب. اسلام طاح له مدين بزاف حتى ضاقت له خلاص. انا قلت ما ندخلكش في حياتي، انت ما تدخليش في حياتي يا صاحبي. لا انا ماشي ندخلك في حياتك، انا ما نعرفكش كاع باش ندخلك في حياتك. مخرج تعرفني. Coupez دقيقة. C'est pas possible. Coupez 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 دقيقة coupez. Coupez يا اخويا. اسمع، انت تحرق نفسي مع ال public ولا كيف؟ لا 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 لا، ما معقول، ما تدخلش روحك، ما تدخلش روحك، ندخلوها المونتاج، ندخلوها، ما تدخلش روحك خو. في coupé ماهوش. مكوبي مكوبي، انت اخدم على قيس. في حياتك. ماشي في حياتك يا جبتها راجل. ناس مليح يا خويا، من بعد قلبت علينا فيلم. شوف، انت احكم روحك، ما تدخلش روحك في صلي يا أمور. خويا صلي. يشوف اخويا الناس كيف ناس مليح ما هضرش قاعد يبوزي لي des questions تاع فن، تخرج لي الفن خلاص. سمعنا ماشي من ناس ملاح ولا كيفاش؟ يكون جبتها ناس مليح في ال début خويا اسلام وقلت احنا قلنا لك اسلام تبعت الرسالة جديد اختي هذا باين parce que ما شفتكش خلاص انا في النهار لا. وعلاش وقتاش جيت انت على النهار؟ كنت مازالك في la fac اسلام. صاحبي يا الرجال يا خويا كي تهضر برد لي قلبي الله يخليك. هذا غيار هذا باين في وجهك باين jaloux، انت jaloux غرز مني كيفاني لابس ولا كيف؟ واش راك لابس؟ والله غير تقول لي واش راك لابس، راك لابس حوايج. لابس ضمه. واش راك لابس؟ ضمه. ضمه يلعب بها، روح القهوة انا احيانا نحط انا يلعبوا بها، انا مانيش لا مش بيك خو. انا ما هدرتش، ما هدرت كش ما هدرت، ما هدرت والو يا اخي، راني قاعد ورا يقول لي لابس ضمه، ما هدرتش انا، هو اللي تبلاني. خلاص بدا معانا رزين وعلى حسابها راح يتبدل. خويا شوف الانسان كيف راه يهضر متربي، كيف يهضر كذا. صح في الاستق ماشي في سبحان الله. الاستق على بالك. تي شغل ما فهمتش انا كيفاه زعما دخلت لي للصلاة. يا ربي يهدينا كاع اخويا، ما عشتش حياتي وانت ما عشتيش حياتي، نهضروا على الجديد من الجديد. شوف رحنا وصلنا للضمه. لا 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 تكره ما قدرتش نبروشي في les questions والله ما قدرت. معليش. سامحني. ما هدرتش انا. والله ما قدرت نبروشي parce que علاه انا نهضر لك واقف. عودة مشاهدينا الأفاضل، ما زلنا أكيد مع الشاب خلاص اللي راهو حاضر معنا. خلاص يعني لماذا عندك الكثير من المنتقدين؟ C'est-à-dire؟ يعني كثير من الانتقادات على مواقع les critiques على يا مواقع. صاحبي واش دخلك انت يا صاحبي العزيز؟ يا قد نهضر معاك ما خليتنيش concentré خلاص. لا اله الا الله بابا. إيه لازم يدخل روحو. ما فهمت ما فهمتش. يا ودي نهضر معاه ما هضرش معاك انت يا صاحبي. ايوا لازم يهضر. إيه، لا، يا اسكت علينا. كنت مكونسونطري مع الوحدة ما لقيتهاش كاع انا باش ريبوندي كاع. انت ما فهمتش معناتها انتقادات، ترجمت لك بالفرنسي. يا اخي قلت لك يا خويا ما تدخلش روحك يا صاحبي. والله ما نزيد هدرتها كلمه. déjà كي تقابلني انت دعجي ما نقدرش نريح. خلاص اسلام ما تزيدش تهضر، ما تعينيش، قلقتني والله العظيم. كلمة ما نزيد نهضر. يا خويا هذا جاي محرج عليا، انا نهضر مع ياسين، انت déjà ما تزيدش poser لي كاع les questions. le but تاعك؟ والله le but تاعي كي هذا ما يقابلني. خلاص جاتو على 16. مشعنا كاع يا خويا، ايه بدانا صلاة الجماعة بدانا. اسمح لي خلاص والله اسمح لي يا خو، واش راح دير يا جا هكذا وكان ي insister باش يجوز معاك، كان ي insister. هذا محرش يعني، هذا c'est jaloux jaloux jaloux. والله يا jaloux. ما تقوليش هو ما زادوا. يا اخي انا كملوا، شنو هاد التمسخير؟ وشنو هاد التمسخير؟ تمسخير هذا ياسين، والله غير تمسخير. ايوا كون على بالي كون ما نجي كاع. وشنو هاد التمسخير يا بلي journaliste. يا مصطفى؟ علاه يا خو، علاه هكذا، علاه؟ شبيك شبيك شبيك؟ سبحان قادر فيك انت يا. اصبر اصبر. انت وقيلا تخاف الفنانين ما يقدروش على ارواحهم. ايوا يا اخو، انا هنا في راس السيادة. شوف انت ما تعرفنيش، انت ما تعرفنيش، انت ما تعرفنيش. شبيك انت مريض؟ تعرفني انت، تعرفني تعرفني. مهبوله. هذا يهدر عليا هكذا. ما سمعتو قال والو. يهدر عليا هكذا. ما قلت ما قال والو. كاين بزاف اللي جازوا قبلك وقالوا هاد الهضرة يا خلاص. مريض هذا يا صاحبي. معليش نولي. خلاص يا اخو خلاص. مازال برا انا. مازال مازال. راني نستناك برا، منين تروح؟ ياسين انا ما كملت ما والو. ما حبش. ها كان يطلب سماح اسلام، روح طلب. انا كيفاش نطلب سماح يا اخي؟ ما كان سماح وما تقدمنيش كاع خويا، ما تهضرش كاع معايا. اسمع. نهضر معاك. يطلب منه السماح. اسمح لي اسمح يا ياسين الله يخليك. اما نقولوا علاش جبتو؟ باش نديروا له caméra cachée. سميت اللوز ياسين، قلت عوانا لعبوا لي الروبو من جديد وكذا ويلعبوا direct. والله يا خلاص انت فنان حقيقي وتعجبنا فيك الصراحة، وما دامك انت في ال domaine ما تقولش راح الفن وما تزعفش علينا، هذه غير استوديو تكسار. والله شوف فات قدام رمضان، قدام رمضان، وقلت والله ما يزيد يركبوها لي يا خويا. ياسين واسلام حطوني في النص خويا، قال لك محبين الشاب خلاص، انا قلت والله ما تزيد تكلخ لي وعاودوها لي. وهاك تشوف انا في صراحة باب مسنا برا. الو وينك جاوبيني، الو وينك، ايه لا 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 تكذبي عليا، non non راني ساكن في قلبك، الو وينك، ما لقيت ما نقول، ما لقيت ما نقول، من عيط تليفونك ديما مخفوض، ما لقيت ما نقول، ما لقيت ما نقول، صار فيا غير كلمة في التليفون. يعطيكم الصحة. وراهم عاودوا حكموني deuxième fois في النهار، وقلت ما تكلفنيش وتكلف. الو وينك جاوبيني، الو وينك، الو وينك، الو وينك جاوبيني، الو وينك. beau gosse.